انس شايب، يوتيوبر اللي معروف بزاف، ما نحتاج انني نقول لكم، جا للجزائر، اول زيارة ليه للجزائر. في هذا الفيديو غادي نشوفوا الانطباع الاول ديالو على الجزائر والجزائريين. المهم بلا ما نطول عليكم بزاف، تفرجوا في هذا الفيديو حتى النهاية. هلا والله. طبعا انا قاعد برجف كثير، متوتر كثير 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 متوتر، اول مرة بتوتر زي هيك. okay، السفرة المنتظرة من سنين، اخيرا وليس اخرا. والله مو مصدق، والله مو مصدق يا اخوان، قاعد برجف كثير متوتر، مش عارف شو بدي احكي، مشاعري متلخبطة. بدي اورجيكم انا وين يا اخوان. مقدم على الفيزا من 2024، صار لي سنتين بستناها، وراح احكي لك، راح احكي لكم كل التفاصيل وكيف صارت الاجراءات، بس اكون مرتاح وهادي وماخذ نفس لاني كثير كثير متوتر. okay، شوفوا انا وين. واحد، اثنين، ثلاثة، الله اكبر، انا بالجزائر يا اخوان. مو مصدق والله، مو مصدق. قلبي دق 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 دق. طبعا في يعني مش عارف من وين بدي ابلش، مش عارف من وين بدي احكي معاكم، بس ترقبوا كل اشي راح يصير. هاي السفرة من زمان بستناها، يعني مش عارف شو بدي احكي. خلوني اقعد اخذ نفس واحكي لكم كل التفاصيل وكيف شو صار معي وكيف وصلت لهون. والحمد لله انا الان بالجزائر، انس الشايب في الجزائر يا اخوان. الجزائر بتعرفوا مش اي حدا بيقدر يجي على الجزائر، صعب جدا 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 انه الواحد يدخل دولة الجزائر. يعني هذا بالنسبة لإلي هذا انجاز، يعني انجاز كبير بسنة 2025 اني انا اجيت على دولة الجزائر. okay، خليكم معي اول باول. كثير متحمس وكثير متوتر، والله يستر. ترقبوا حبايبي. قبل لا اطلع من المطار بس بدي اياكم تركزوا كثير منيح بفخامة العلم الجزائري. شوفوا ما احلاه، ما اكبر العلم. طبعا موجود هذا العلم داخل المطار، شوفوا ما احلاه. هاي فيهم كمان علم، كل هون علام. طبعا يعني بدي احكي لكم بس شغلتين هيك صغار صاروا معي بالسفرة، هذا اشي بسيط من الشغلات اللي صارت. طبعا شريكتي بالسفرة كانت اجت معي من دبي، رينا. هلا والله رينا، هلا والله بشريكة السفر. كيف السفرة كانت مع أنس؟ والله حلو، ضحك، أنا فرطت. يا إخوان صار معنا أكشن، أكشن طبعا، أكشن صار معنا بالسفرة. بس هسه وصلنا وراح نحكي لكم كل التفاصيل. طبعا معنا ومعاكم يا إخوان، هذا الشخص صار لي بعرفه شهر، شهرين، 3، 4 أشهر يا إخوان. قد ما راح أحكي عنه مش راح أقدر أوصف لكم إياه يا إخوان. صديق الصدوق، خلص هذا صديق الصدوق، عبده حبيب القلب، عبده حبيب القلب. يا مرحبا بك. يعني يا اخوان عبده شرفتنا، يعطيك الف الف عافية على الشغلات والخطوات ووجع الراس اللي تحملته بسببي. ما عملت ولا شيء والله حبيبي يا عبده. شكرا ومرحبا حبيبي، وان شاء الله تجوز bien. ترقبوا القادم اعظم. طبعا يا اخوان عبده، يعني عبده غني عن التعريف. والله تعب معاك يا اخوان. يا اخوان لازم اعرفكم كثير منيح على عبده. عبده يعني عبده في وراه قصص، الله الله يستر، في وراه قصص عبده. يعني اسمعي، ما بدي احكي لكم كثير من القصص، بس احكي لكم لمحه صغيرة. عبده يا اخوان اكبر رجل اعمال بعرفه بحياتي. هو رجل اعمال وانا رجل بدون اعمال. انت انس الشايب اللي مشي شايب. هسه انا الشرطة راح يطردونا، قاعدين بنضحك بالمطار. لا ما يطردوناش عادي. شوف انا عبده، انا بدي تعلمني الخطوات اصير رجل اعمال. نعلمك خطوات تصير بزاف صوالح. راح تعلمني. نعلمك يا اخوان. عامل قصص هون بالجزائر يا اخوان. في شغلة أنا صار نفسي أجربها، في شغلة نفسي أجربها من سنتين بالجزائر. شوكولاتة، شوكولاتة شوكولاتة؟ لون تراك، ولك بدي أجربها. اكتشفت إنه صاحبها طلع عبده. شوكولاتة شو؟ لون تراك، بدي اجربها يا زلمة، من سنتين نفسي اكلها، من سنتين نفسي اكلها. بس يا اخوان بوكلك اليوم. انا معي صاحب الشوكولاتة. يعني بقدر اكل شو ما بدي، كل النكهات، كل شيء. كل شيء، كل شيء. عنده اذواق. هلا والله بالشباب، هلا والله. الجي. okay يلا نمشي، متحمس. يلا طلعوني، متحمس للفعاليات. بس ما زلنا ننتظر شخص كمان، نسيت؟ مين؟ يا والله اني انا نسيت. انا بعد. يا اخوان طبعا معانا صديق ثالث شريكنا بالسفر، اجى معنا للجزائر، يرافقنا بالرحله. ان شاء الله. هسه بيجي. لا ما تحكي مين، ولد ولا بنت، احذروا. هسه جاي عندنا كمان، اجى معنا كمان صديق من دبي، احذروا مين هو. اجى معنا لحتى يكون موجود معنا بالسفره، احنا بدنا نستقبله وبعدين نطلع من المطار. طيارة ثانية. طلع بطيارة ثانية لأنه ما زبطت ناخذ بنفس الطيارة، فهسه حنطلع ناخده ونطلع برا ونبلش. جاهز عبدو؟ راح ننتظر هون ولا ننتظر بالسيارة؟ هي هون ولا بالسيارة؟ وين ننتظره؟ بدنا ناكل يا اخي، بدنا ناكل. يا اخوان هاي مش طبيعية، انت بتشوف شو عملت فيه بمطار دبي، انا ما بدي احكي كل شيء. اقسم بالله العظيم عملت معاي فيلم اكشن، تبهدلت من وراه. بتعرف وين خلتني انام؟ بالطيارة عند الحمام. يا اخوان السفرة والله كلها اكشن. طبعا سفرة من دبي للجزائر 8 ساعات طيران، 8 ساعات، وقبل الطيران اجيت 3 ساعات، يعني انا صار لي تقريبا 12 ساعة، 13 ساعة مسافر. 13 ساعة بيصير معاي، بيصير معي، كان يصير معي شو؟ بطلت اعرف احكي. okay خلوني بس ارتاح واروق وارجع لكم واحكي. صار معي احداث وكله رح نحكي فيه، وبس بحبكم. متحمسين زيي ولا لا؟ وصل الغالي يامو، وصل الغالي واحلى عبدو. تعرف لو عندي بنت والله لجوزك اياها، بس مشكلتي انا مش متجوز، بس اتجوز رح اجيبها واربيها واكبرها واعطيك اياها، لانك بتستاهل. والله هذا كل بس مش حابين يتزوجوها اصلا، محجوز للكل. لا يا عبدو، شو طلع محجوز؟ هاي بيشوفوني مع رينا مزوجة معي، يشوفوني مع وحدة ثانية. يعني انت اي وحدة بجوزوك معها، بس انا مش، احنا مش متجوزين، احنا اصحاب لو سمحتوا. نسكت. احنا اصحاب لو سمحتوا، ده جوزوا بنتي بتصبر لك، يعني انا ما يستناك، ما يستناك. لا استنى، هسا انت تجوز واكيد وعيش حياتك واستنى انت. قابل. احنا ما بيهمنا الفلوس، احنا بيهمنا ابن الحلال. معليش بيهمنا. عجبتني. احسن واحد جد الجزائر كلها اسمه سلطان. سلطان؟ لو تشوف سلطان راح تنسى عبده كله. جد؟ جنة. يلا تحمست. زعما في الوجه تحققوا شي تهضر هذه. يا اخوان هذول في بيناتهم اسرار، قاعدين بيحكوا شغلات خصوصية. ابنه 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 ابنا عنده ابنه. وبتخون بنتي. ممكن اخليها لابني. لا ما برضى. تعرف ليش انا اخترتك انت تكون جوز لبنتي؟ لانك مبين عليك ابن حلال. وعندك مبادئ. عندي مبادئ. وعندك ما يشتغل. بس بضل في جيجا ما بتخلص. زيد لك المسمار. وجايب لي يا اخوان والله انك بتستاهل بنتي. والله ومسمار كمان. طب نروح نشرب شغله ناكل؟ ما احنا صايمين اليوم. هسه ست تصوم على دوري. تعال تعال يا اخوان، لكل حدا بيتابعني من الجزائر بدي اشوف كل رسائلكم. ابعتوا لي، ابعتوا لي كل الاماكن اللي بتنصحوني اروح عليها. بدي اروح كل الاماكن، مش عبدو ما بدي اترك مكان، بدي اروح كل الاماكن، كل الاماكن. بس هي الجزائر كثير كبيرة، ما بتقدر لا عندها بوقت نقدر. صغير. لا بنقدر لو ما كل تقول لي تعبت. لا لا okay. لازم مستعد امشيها مشي. هاي الجزائر يا زلمة مالك. okay تمام. مشي بروح. انت صح قلت رينا؟ وأنا سمعت. صح؟ انا جزائرية واليوم هذا ما قدرت بس هسا يعني هسا رينا انت جزائرية، رحت كل المناطق ولا لسه؟ الجزائر كثير كبيرة كثير. يلا ان شاء الله نروح على اكثر اماكن ممكنة. طبعا نسيت اصور لكم الورد. جوز بنتي والله ما قصر. هذا ورد رينا وهذا الورد تبعي. وصلت؟ هو كيف عرف انه انا بحب لون الزهر؟ لا بمزح، لوني اسود. بس بصراحة كيف السفرة معي؟ بصراحة رينا والله مت بالضحك، اقسم بالله. كم مرة ضحكتي يا اخوان طول السفرة؟ قالوا لنا طول السفرة رينا معاي، صح؟ هيك بتضلها تعمل. صح؟ ضلت تمسك كرواسون، كرواسون، تاكل كرواسون. يا اخوان بدي اتعلم فرنسي. فرنسي؟ ما في فرنسي ici. رينا كرواسون. كرواسون. جيب لي water، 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 water. Water، water، okay. يلا. ولا ولا ولا. ايه طبعا، والله تليفوني فيه 4%، 5% وراح يطفي، ما عندي شحن، فراح اروح وين خط النت؟ اعطاك اياه. هي بجيبتي. يلا حطها هلا. Okay، زي ما شايفين هذا رح نعمل فيه مستقبل كثير حلو بالجزائر، رح نصور فيه ذكريات كثير حلوة. Okay، هذا الانترنت، هي الانترنت وهي الدبوس، وبنرجع لكم بعد قليل. والله متحمس. متحمسة ولا لا؟ انا متحمسة واكلك الاكل الجزائري كثير حلو. اكل، انا مش عارف بدي اشوف الاكل ولا المناطق ولا كل شي، الطبيعة كل شي حلو، كل ولا شي. العالم ولا الاجواء ولا نصور ولا شو بدي أعمل؟ كثير اجواء، وان شاء الله راح يعجبوك. انا خلص، انا بفكر استقر بالجزائر واخذ الجنسية. إيه، صعب بدل لك. تعرف بدك يصعب بس لك. سؤال، هسا انا اخذت الفيزا اول مرة، هسا المرة الثانية خلص بيكونوا بيعرفوني. هلا والله، هلا والله حمزة، هلا والله، والله نورت. شو هال surprise؟ هذا هو الشخص اللي جاينا من دبي. يا عمري. والله نورت. نورت الجزائر. شوفي شو جايبين لك. Thank you. صافي، هذا ما كاين في الفيديو. الا عجبك الفيديو خلي like، قولنا الاراء ديالك في les commentaires. تهلاو.